ቀዳማይ ቆሮንቶስ ምዕራፍ 13 بوانقواتات سبن ملائكتن تززارب ግና ፍቅርን ተዘይብለይ ከም ዝደምጽ ነሐስ ወይ ጭልጭል ከም ዝብል ጸናጽል ምኾንኩም ውህብቶ ትንቢት እንተዝህልወኒ ኩሉ ምስጥራትን ኩሉ ፍልጠትን ተዝፈልጥ እንባታት ክሳዕ ዘፍልስ ከዓ ፍጹም እምነት እንተዝህልወኒ ግና ፍቅርን ተዘይብለይ ከንቱ እየ ኩሉ ገንዘበይ ከዓ ንደኻታት እንተዝዕድል ሰብነተይ ንምንዳድ ኣሕሊፈን ተዝህብ ግና ፍቅርን ተዘይብለይ ሓደ እኳ ኣይጠቕመንን እዩ فقري عجس فقري رهره فقري أي كانن فقري أي مكحن أي عبي فقر زلو سدي يخونن فقر زلو نعيد عمن بزول أي مرحن فقري أي بساجون فقر زلو أي قيمن فقر زلو بحكي حق وسنبر بعمز بهاي يبلون فقر زلو نخلي يصور نخلي يأمن بخل دما تسفاي جبر نخلو يعجز تنبيت انتهاليو نسو كسعاريو مزراب أنقواتات انتهاليو نسو كودايو فلتات انتليون نسو كسعاريو فقرقنا كتو أي تقارس انيام اتين نفلتقونا نبيو مولو ايكونا قنا اتفتسوم زخونا نسمسة اتقودلو كسعاريو قولعا أبزنور كل جزي كم قولعا الزارب نبركم كم قلعة أحسب نوركم كم قلعون إمرامر نوركم مسعابة خوقنا نتنقر قلعنات حدا كوام حجس كم بمستيات بسلقلق نرأ لنا شعقنا قيس نقيس كنرئينا حزي فلتاتي قولو إيو شعقنا كم تقزيا بهيرنا عايز فلتاني فلتاتي ملوك خوني انبقار امنت تسفى فقري زين سلستين ساني عن ينبرا كابزياتن تعبقنا فقرئيها